نبهني الوقت إننا اتأخرنا، وإننا لازم نرجع كل واحد لبيته. ودخلت بيتي وحسيت بغربة في البيت ده. كنت عايز أكون معاها، كنت بحاجة شديدة إني أكلمها، ورفعت السماعة وطلبتها. ألو، نادية؟ أيوة يا حلمي. أنا اتصلت بيكي علشان عايز أعتذرلك. أنا حاسس بخجل كبير إني ضيعت عليكي يومك، وإني اتكلمت كتير من غير ما اديكي الفرصة إنك تتكلمي. تعتذر؟ تعتذر ليه؟ انت دايما تحاول تحمل نفسك ذنب. انت بتضطهد نفسك ليه؟ أنا ما بضطهدش نفسي، لكن مش عايز أكون هم ينضاف على همومك. انت فيك اللي مكفيكي، مش كفاية عليكي ولادك؟ هكون أنا الطفل الجديد عندك؟ أولا، انت مش طفل، انت عجوز جدا. انا بيتهيألي انك اتولدت عجوز. انا مش عارفة انت عشت طفولتك ازاي، بس يعني الطريقة اللي بتمشي بيها والطريقة اللي بتبص بيها طريقة راجل عجوز يأس من كل حاجة وانتهى من كل حاجة. ده صحيح، أنا بحس أحيانا كتير إني عجوز جدا. سيب نفسك على راحتها يا حلمي، ما تضطهدش نفسك بالتفكير ده كله. ايه رأيك من هنا ورايح أكون طبيبتك النفسية؟ حاضر يا دكتور. وعندك أي تعليمات تانية؟ أولا، بلاش المغامرات المسلية علشان قلبك عجوز وما يستحملهاش. حاضر. ثانيا، دور لنفسك على عمل تحبه، عمل يرهقك علشان تشغل نفسك بيه طول النهار وترجع تعبان وتنام على طول. أنا لقيت العمل ده. وإيه هو يا ترى؟ انت يا نادية، انت هتكوني عملي الجديد اللي بحبه، واشغل نفسي بيه طول حياتي. انت اخترت عمل خسران، انت اخترت السم تشربه، ما اخترتش دواء. انت عايز تموت مش عايز تعيش. ما هو كوني أكون فقدت القدرة إن أعيش زي ما بحب، خليني أموت زي ما بحب. شوف يا حلمي، انا حاملة من الذنوب فوق طاقتي. انا حطمت حياتي، مش عايزة احطم حياتك معايا. انت اغلى من اني اختار لك المصير ده. بالعكس، انا بتمنى لك كل السعادة. انت سعادتي، أنا بحبك، بحبك يا نادية.
جرس الباب بيرن. افتحي يا أمينة، أنا في الحمام. حاضر يا حلمي. تلغراف من الصعيد. خرجت من الحمام وفتحت التلغراف. كان من فلاح اسمه عوضين. الفلاح ده كان مخلص جدا لبابا. الجواب كان كاتب فيه إن ناظر العزبة بيعمل كل حاجة على هواه، وإنه بيزرع ويحصد وبيبيع وبيشتري وبياخد الإيراد كله ليه. فكرت إني أسافر الصعيد، بس ما قدرتش أسيب نادية لوحدها، ما قدرتش أسيب الدفء اللي بيحتضنني والشارع اللي بقت أشجار وخضرة والشباك اللي بتطلع منه الشمس كل يوم والتليفون اللي بسمع فيه صوتها. مسكت التليفون واتصلت بناظر العزبة. ألو، موسى فندي؟ ايوه يا سعادة البيه، ازيك؟ الحمد لله بخير. في الحقيقة يا موسى أنا عايزك تسلم عهدتك لعوضين، هو اللي هيراعي العزبة من هنا وجاي. ليه يا سعادة البيه؟ هو انا قصرت معاك؟ انت سامع عني حاجة؟ لا مفيش حاجة، بس أنا شايف إن كده أحسن. امرك يا بيه، دي ارضك وانت حر فيها. في الحقيقة رد فعل موسى كان بارد. ما تصورتش إنه هيقتنع ويسلم الشغل لعوضين بالسهولة دي، وحمدت ربنا.